حقيقة سيناريو مباراة ريال مدريد وسيلتا فيجو ما اعرف، غريب، يعني لعنة الاصابات وتكتيك المدرب والفلسفة مالته كلش تعبانة، والاتعس من ذلك كان الحكم، يعني عبالك مو حكم، عبالك عدو، بس واحد يتنفس زرقه. يعني لعبة بيها 10 بطاقات، ما شايف هيك 6-0 و4 حمر. شنو ادري حاد سنونك عليهم انت، احد مكلفك؟ مو لعبة، مو لعبة، مجزرة. استفز الفريق كله، نوب ياهل يحكي وزرق بطاقة، ماكو سيناريو. ويجونك مشجعين برشلونة ويقولوا لك يابا ترى ناديك نادي تحكيم، وهو يعني ابسط خطأ، الخطأ اللي تعرض له اللاعب الانجليزي بيلينغهام، الضربة هاي بالكوع، ضربة هنا بحاجبه، يعني الدماء قامت تسيل وما انطى كل شيء، ما انطى ذاك. يعني 10 بطاقات ريال مدريد وبطاقة واحدة لسيلتا فيجو، يعني شي يدل هذا؟ عهر تحكيمي لا محالة، مبينة واضحة، ما يراد لها فلسفة وما يراد لها حكيم خبير تحكيمي ولا يراد لها رياضي، مبينة ذيك وينها، عهر تحكيمي اسباني.